في الفيديو اللي فات حكيت لكم عن 3 دول عربية ما بتحكي عربي، أما في هذا الفيديو فراح أحكي لكم عن 3 دول بتحكي عربي لكن ما إلها عضوية في الجامعة العربية. قبل ما ندخل على الحلقة بدي منكم تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا في القناة ويلا بينا. أحد أهم شروط الانضمام لجامعة الدول العربية أنه يكون دستور الدولة اللي طالبة الانضمام ينص بشكل واضح وصريح على أنه اللغة العربية هي لغة رسمية للبلاد، لكن الجامعة العربية ما بتشترط على الدولة اللي طالبة الانضمام أنه يكون شعبها بيتحدث اللغة العربية في حياته اليومية، وهذا اللي حاصل في حالات مثل الصومال وجيبوتي وجزر القمر واللي حكينا عنهم في الفيديو اللي فات. الآن راح أحكي لكم عن 3 دول شعوبها بتتحدث اللغة العربية لكن هاي الدول ما إلها عضوية في الجامعة العربية. وأول دولة راح أحكي لكم عنها هي تشاد، تشاد دولة أفريقية تقع جنوب ليبيا وغرب السودان، وعدد سكانها حوالي 14 مليون نسمة، وحكمتها عبر التاريخ عدة ممالك عربية وإسلامية إلى حد ما جاء الاستعمار الفرنسي وفرض اللغة الفرنسية على التعاملات الحكومية، لكن ما قدر ينتزع اللغة العربية من الشعب. توجد في تشاد 5 مجموعات عرقية تنحدر منها حوالي 250 قبيلة بيتحدثوا من 100 ل 400 لهجة ولغة محلية، إلا أنه اللغة العربية هي لغة التخاطب بين غالبية سكان الدولة، بيتحدثوها بلغة دارجة بيسموها اللهجة العربية التشادية، وهي أقرب للسودانية ومتأثرة شوي بالفرنسية وباللغات الأفريقية المحلية. دستور دولة تشاد بنص على أنه اللغة العربية هي لغة رسمية للبلاد بجانب اللغة الفرنسية، وجرت العادة في الدول ثنائية اللغة أنه لما الحكومة المركزية بدها تصدر وثيقة بتصدرها بعدة نسخ وفقا للغات المعتمدة في الدستور. فمثلا في كندا تصدر الحكومة المركزية الوثيقة بنسختين، نسخة باللغة الإنجليزية ونسخة باللغة الفرنسية. أما في دولة تشاد فتصدر الحكومة وثائقها بنسخة واحدة، بتكون الوثيقة مقسومة إلى نصفين، على اليمين بالعربي وعلى اليسار بالفرنسي. وتلفزيون دولة تشاد ببث كل برامجه باللغة العربية، وتركت لكم رابط قناة التلفزيون التشادي على اليوتيوب في وصف الفيديو. والآن في سؤال مهم، مدام دولة تشاد شعبها بيتحدث اللغة العربية، مدام دولة تشاد دستورها بنص على أنه اللغة العربية هي لغة رسمية للبلاد، ليش لحتى الآن ما لها عضوية في الجامعة العربية؟ في قمة سرت 2010 كلف مجلس الجامعة العربية الأمين العام وقتها عمرو موسى بإجراء محادثات مع حكومة دولة تشاد من أجل ضمها لجامعة الدول العربية، لكن زي كل قرارات الجامعة العربية بيقروها ثم بيكتبوها ثم. الدولة الثانية هي إريتريا، وإريتريا هي دولة في القرن الأفريقي عدد سكانها 5 مليون نسمة موزعين إلى 9 قوميات عرقية بيتحدثوا عدة لغات أبرزها وأكثرها انتشارا التيجرية والعربية. ودستور دولة إريتريا بنص على أنه كل من اللغة العربية والتيجرية والإنجليزية هي لغات رسمية للبلاد. وإريتريا حصلت بالفعل على عضوية مراقب في جامعة الدول العربية، لكن بعدها رفضت الانضمام بعضوية كاملة، وقال رئيسها سياس أفورقي: الجامعة العربية لا تمثل شيئا في العالم العربي ولا في الإقليم الذي تقع فيه إريتريا، فضلا عن افتقارها لأي فعالية، مما يؤكد عدم توفر مسببات الانضمام إليها. ومهما بلغت العواطف فإن أي مواطن عربي يدرك تماما أن هذه المؤسسة لا تملك أي دور، وعدم وجودها يساوي تأثيرها. قبل ما أحكي لكم عن الدولة الثالثة حابب أنوه لكم أنه إريتريا النظام الحاكم فيها ما بيعبر عن شعبها، كأنه هذا الأمر منطبق على إريتريا بس، وهي من أكثر الدول قمعا للحريات لدرجة أنه في 5000 مواطن بيشردوا من الدولة شهريا حسب تقدير بعض المنظمات الدولية، لدرجة أنه لاعبي المنتخب الوطني لما يلعبوا خارج أرضهم بيهربوا من البعثة وبيقدموا لجوء في الدولة المستضيفة للمباراة. وأنا بحكي لكم عن القمع في إريتريا لحتى أوصل لكم أنه النظام في إريتريا شان حرب غير معلنة على اللغة العربية، بيرفض التعامل باللغة العربية في المعاملات الحكومية على الرغم أنه دستور الدولة بيقول أنه اللغة العربية هي لغة رسمية، بيسكر المعاهد والمدارس الإسلامية من أجل التضييق على اللغة العربية، بيرفض المنح اللي بتقدمها الجامعات العربية لبعض الطلاب الإريتريين. أما الدولة الثالثة فهي جنوب السودان اللي انفصلت رسميا عن السودان عام 2011، وعدد سكان دولة جنوب السودان 9 مليون نسمة، أكثر أو أقل شوي، بيحكوا 50 لغة ولهجة محلية، لكن لغة التخاطب بين عموم الشعب هي اللغة العربية، وبيتحدثوها بلهجة اسمها عربي جوبا. وجوبا هي عاصمة الدولة الحديثة واللي دستورها بنص على أنه اللغة الرسمية الوحيدة للبلاد هي اللغة الإنجليزية. ومع هيك طلبوا الانضمام لجامعة الدول العربية عام 2018، وهذا الطلب تلقى دعم من مصر نكاية في نظام البشير وقت، لكن ما في أي دولة عربية كانت متحمسة لهذا الطلب غير مصر، لأنه أهم أسباب الحرب مع السودان ثم الانفصال عنه وعدم شعورهم بالانتماء للهوية والثقافة العربية.
عموما بعد هاي الحلقتين اللي حكيت لكم فيهم عن 3 دول عربية ما بتحكي عربي و3 دول بتحكي عربي مش موجودة في الجامعة العربية، بنقدر نتأكد انه جامعة الدول العربية هي كان مهلهل عدم وجودها ووجودها واحد، لدرجة انه ممكن تكونوا وصلتوا لمرحلة من اليأس انه موضوع الجامعة العربية كله بطل فارق معكم. لكن اللي بيفرق معي انا انه تضغطوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت. سلامات. الجامعة العربية للأسف كما قال أحدهم لها حصانة من الموت ومناعة من التقدم، موجودة على قيد الحياة ولكن لا تتقدم أبدا، وكان يفترض أن تكون جامعة الأمة لا جامعة الدول العربية.